لان الامل بدا يكون حقيقه. يلا شباب. صل على محمد وال محمد، اللهم صل على محمد وال محمد، اللهم صل على محمد. يا الله، حتى صغير، يا الله. فدوى اروح لك. يا الله، يا الله، يا الله. شباب، عسى ولعل ان تكون هذه الصدقة هي بمثابة السير لبناء قبور ائمة البقيع. ثقوا بالله، ماكو شيء ما في ترتيب الهي، وهاي جاية حيدر، مو جاية عن فراغ ولا جاية عابره. يا ملا، يا ملا. ما يقدر يحكي، ما يقدر يحكي. ها اخوي، ها كاي تبرع، ها كاي تبرع. ها حيدوري، هذا قلبي، يا الله، يا الله. يلا شباب، اللي جاي من اجل بناء قبور ائمة البقيع، خلونا نبني حياة حيدر. فدوى اروح لك، وهذا موقف انساني. شكرا للكرم، وانتم اهل البصرة كرماء. بالامس في بطوله كاس الخليج كنتم مضرب مثل للقادمين، للوافدين من دول الخليج. شوف المتبرعه، شوف هذه الطفلة تتبرع الى حيدر وتتبرع الى جميع الزملاء. هذا الموقف انساني. هيهم اهل البصره. هيهم، تعال تعال. تبين والما يفزع موازين، اليوم غيرت بين. والله هذا موقف انساني. يلا شباب، يلا فين اروح؟ تعال تعال، وين ما تكون، وين ما تكون. يلا شباب.